بسم الله الرحمن الرحيم الف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون إن الذين كفروا سواء علم أنذرتهم لم تنذرهم لا يؤمنون ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضى ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون ألا إنهم المفسدون ولكن لا يشعرون وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا نؤمن كما آمن السفهاء ولا إنهم السفهاء ولكن لا يعلمون وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما ضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون صم بكم عمي فهم لا يرجعون أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت والله محيط بالكافرين يكاد البرق يخطف أبصارهم كلما أضاء لهم مشوا فيه وإذا أظلم عليهم قاموا ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم إن الله على كل شيء قدير يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبل والذين من قبلكم لعلكم تتقون الذي جعل من الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحت الأنهار كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا وما يضل به إلا الفاسقين الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به يوصل ويفسدون في الأرض أولئك هم الخاسرون كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا ثم استوى إلى السماء فسواهن سبع سماوات وهو بكل شيء عليم وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة قالوا وتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك قال إني أعلم ما لا تعلمون وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم فلما أنبأهم بأسمائهم قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس ما واستكبر وكان من الكافرين وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة فكلا منها رغدا حيث شئتما وتقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين فأذلهما الشيطان ونهى فأخرجهما مما كانا فيه وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين فتلقى آدم من ربي كلمات فتاب عليه إنه هو التواب الرحيم قلنا اهبطوا منها جميعا فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هداي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأوفوا بعهدي أوفي بعهدكم وإياي فارهبون وآمنوا بما أنزلت مصدقا لما معكم ولا تكونوا أول كافر بي ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا وإياي فاتقون ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وأنتم تعلمون وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون واستعينوا بالصبر والصلاة إنها لكبيرة إلا على الخاشعين الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم وأنهم إليهم لا يرجعون يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين واتقوا يوما لا تجزي نفس شيئا ولا يقبل منها شفاعة ولا يأخذ منها عدل ولا هم ينصرون وإذ نجيناكم من آل فرعون يسومون
يسومونكم سوء العذاب يذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم في ذلكم بلاء من ربكم عظيم. وإذ فرقنا بكم البحر فأنجيناكم وأغرقنا آل فرعون وأنتم تنظرون وإذ وعدنا موسى 40 ليلة ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون ثم عفونا عنكم من بعد ذلك ولعلكم تشكرون. وإذ آتينا موسى الكتاب والفرقان لعلكم تهتدون. وإذ قال موسى لقومه يا قوم إنكم ظلمتم أنفسكم باتخاذكم العجل فتوبوا إلى بارئكم فاقتلوا أنفسكم ذلكم خير لكم عند بارئكم فتاب عليكم إنه هو التواب الرحيم. وإذ قلتم يا موسى لن نؤمن لك حتى نرى الله جهرة فأخذتكم الصاعقة وأنتم تنظرون ثم بعثناكم من بعد موتكم لعلكم تشكرون. وذللنا عليكم الغمام وأنزلنا عليكم المن والسلوى كلوا من طيبات ما رزقناكم وما ظلمونا ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. وإذ قلنا ادخلوا هذه القرية فكلوا منها حيث شئتم رغدا وادخلوا الباب سجدا وقولوا حطة نغفر لكم خطاياكم وسنزيد المحسنين. فبدل الذين ظلموا قولا غير الذي قيل لهم فأنزلنا على الذين ظلموا رجزا من السماء بما كانوا يفسقون. وإذ استسقى موسى لقومه فقلنا اضرب بعصاك الحجر فانفجرت منه 12 عينا قد علم كل أناس مشربهم كلوا واشربوا من رزق الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين. وإذ قلتم يا موسى لن نصبر على طعام واحد فادع لنا ربك يخرج لنا مما تنبت الأرض من بقلها وكثائها وفومها وعدسها وبصلها قال تستبدلون الذي هو أدنى بالذي هو خير اهبطوا مثلا فإن لكم ما سألتم مضروبة عليهم الذلة والمسكنة وباءوا بغضب من الله ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله يقتلون نبيين بغير الحق ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون. إن الذين آمنوا والذين هادوا والنصارى والصابين من آمن بالله واليوم الآخر ومن الصالحين فلهم أجر من ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. وإذ أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون ثم توليتم من بعد ذلك فلولا فضل الله عليكم ورحمته لكنتم من الخاسرين. ولقد علمتم الذين اعتدوا منكم في السبت وقلنا لهم كونوا قردة خاسرين وجعلناها نكالا لما بين يديها وما خلفها موعظة للمتقين. وإذ قال موسى لقومه إن الله يأمركم أن تذبحوا بقرة قالوا تتخذنا هزوا قال أعوذ بالله أن أكون من الجاهلين. قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي قال إنه يقول إنها بقرة لا فارض ولا بغضبان بين ذلك وفعلوا ما تؤمرون. قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما لونها قال إنه يقول إنها بقرة صفراء فاقع لونها مثل نادٍ. قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما إن البقرة تشابه علينا وإنا إن شاء الله لمهتدون. قال إنه يقول إنها بقرة لا ذلول تثير الأرض ولا تثير حرثا مسلمة لا شية فيها. قالوا لا نجيت بالحق فسبوها وما كادوا يفعلون. وإذ قتلتم نفسا فادارأتم فيها والله مخرج ما كنتم تكتمون. فقلنا اضربوه ببعضها كذلك يحيي الله الموتى ويريكم آياته لعلكم تعقلون. ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة وشد قسوة. وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار وإن منها لما يشقق ويخرج منه الماء وإن منها لما يهبط من خشية الله وما الله بغافل لما تعملون. تسمعون أن يؤمنوا لكم قد كان فريق منكم يسمعون كلام الله ثم يحرفونه من بعد ما قالوه وهم يعلمون. وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلا بعضهم إلى بعض قالوا تحدثون بما فتح الله عليكم يحاجوكم بإذن ربكم فلا تأكلون. أولا يعلمون أن الله يعلم ما يسرون ما يعلم منهم من أميون لا يعلمون الكتاب إلا أماني بينهم إلا يظنون. فويل للذين يكتبون الكتاب بأيديهم ثم يقولون هذا من عند الله يشتروا بثمنا قليلا وويل لهم مما كتبت أيديهم وويل لهم مما يكتمون. وقالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودة قالوا قل أتخذتم من الله عهدا فلن يخلف الله عهدهم تقولون على الله ما لا تعلمون. بلى من كسب سيئة وأحاطت به خطيئته فأولئك أصحاب النار فيها خالدون. والذين آمنوا من الصالحات أولئك أصحاب الجنة فيها خالدون. وإذا أخذنا ميثاق بني إسرائيل لا تعبدون إلا الله وبالوالدين إحسانا وذي القربى واليتامى والمساكين وقولوا إننا وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة ثم توليتم إلا قليلا منكم من تبوردون. وإذا أخذنا ميثاقكم لا تسفكون دماءكم ولا تخرجون أنفسكم من دياركم ثم أقررتم وأنتم تشهدون. ثم أنتم هؤلاء تقتلون أنفسكم وتخرجون فريقا منكم من ديار تظاهرون عليهم بالإثم والعدوان من يأتوكم السارى دفاعا ومحرم عليهم إخراجهم أفتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض فما جزاء ومن يفعل من ذلك منكم إلا خزي في الحياة الدنيا ويوم القيامة يردون إلى أشد العذاب وما الله بغافل عما تعملون. أولئك الذين اشتروا الحياة الدنيا بالآخرة فلا يخف عنهم العذاب ولا هم ينصرون. ولقد آتينا موسى الكتاب وكفينا من بعد برسل وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس أفكلما جاءكم رسول بما لا تهوى أنفسكم استكبرتم وفريقا كذبتم وفريقا تقتلون. وقالوا قلوبنا غلف بل لعنهم الله بكفرهم فقليلا ما يؤمنون. ولما جاءهم كتاب من عند الله مصدق لما معهم وكانوا من قبل يستفتحون على الذين كفروا فلما جاءهم ما عرفوا كفروا به فلعنة الله على الكافرين.
بئس ما اشتروا به أنفسهم أن يكفروا بما أنزل الله بغيا أن ينزل الله من فضله على من يشاء من عباده وباءوا بغضب على غضب وللكافرين عذاب مهين. وإذا قيل آمنوا بما أنزل الله قالوا نؤمن بما أنزل علينا ويكفرون بما وراءه والحق مصدقا لما معهم قل فلم تقتلون أنبياء الله من قبل إن كنتم مؤمنين ولقد جاءكم موسى بالبينات ثم اتخذتم العجل من بعده فأنتم ظالمون أخذنا ميثاقا ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة واسمعوا قالوا سمعنا وعصينا واشربوا في قلوبهم العجل بكفر والبئس ما يرغم به إيمانكم إن كنتم مؤمنين قل إن كان لكم الدار الآخرة عند الله خالصا من دون الناس من الروض إن كنتم صادقين ولن يتمنوا أبدا بما قدمت أيديهم الله عليم بالظالمين إنهم أخرج الناس على حياة وإن الذين أشركوا يبدوا آدم لو يأمر ألف سنة بما هو بمزحزحه من العذاب يأمر ألف يأمر الله بصير بما يعملون قل من كان دوا لجبريل فإنه نزله على قلبك بإذن الله مصدقا لما بين يديه وهدى وبشرى للمؤمنين. من كان دوا لله ملائكته ورسله وجبريل وميكال فإن الله دوا للكافرين لقد أنزلنا إليك آيات بينات وما يكفر بها إلا الكافرون أو كلما عاهدوا عهدا نبذه فريق منهم بل أكثرهم لا يؤمنون ولما جاءهم رسول من الله مصدق لما معهم نبذ فريق من الذين أوتوا الكتاب كتاب الله وراء ظهورهم كأنهم لا يعلمون واتبعوا ما تتلو الشيطان على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت ما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة ولا تكفر ويتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد الله بإذن الله يتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا إلا من اشتراه ما له من في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون ولو أنهم آمنوا واتقوا لمثوبة من عند الله خير لو كانوا يعلمون. يا أيها الذين آمنوا لا تقولوا راعنا وقولوا انظرنا واسمعوا وللكافرين عذاب أليم. يود الذين كفروا من الكتاب والمشركين أن ينزل عليكم من خير من ربكم والله يختص برحمته من يشاء والله ذو الفضل العظيم. ما ننسى من آية أو ننسيها نأتي بخير منها ومثلها ألم تعلم أن الله على كل شيء قدير ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير. أم تريدون أن تسألوا رسولكم ما سئل موسى من قبل من يتبدل الكفر بالإيمان وقد ضل سواء السبيل. كثير من الكتاب لو يردوكم من بعد إيمانكم كفارا أذى من أنفسكم من بعد ما تبين لهم الحق وفاعفوا واصبروا حتى يأتي الله بأمره إن الله على كل شيء قدير. وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة ما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله وإن الله بما تعملون بصير. وقالوا لن يدخل الجنة إلا من كان هودا ونصارى تلك أمانيهم قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين. قل بلى من أسلم وجهه لله محسنا فله أجر عند ربه ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. وقالت اليهود ليست النصارى على شيء وقالت النصارى ليست اليهود على شيء وهم يتلون الكتاب وذلك قال الذين لا يعلمون مثل قولهم فالله يحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون. ومن أظلم من منع مساجد الله يذكر فيه اسمه وسعى في خرابها أولئك ما كانوا يدخلون إلا خائفين لهم في الدنيا خزي ولهم في الآخرة عذاب عظيم. ولله المشرق والمغرب فأينما تولوا ثم وجه الله إن الله واسع عليم. قالوا اتخذ الله ولدا سبحانه بل له ما في السماوات والأرض كل له قانتون. بديع السماوات والأرض وإذا قضى أمرا فإنما يقول له ويكون. قال الذين لا يعلمون لولا يكلمنا الله تأتينا آية كذلك قال الذين من قبل مثل قول تشابهت قلوبهم قد بينا الآيات لقوم يوقنون أرسلنا بالحق بشيرا ونذيرا ولا تزر سامل ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم. قل إن هدى الله يهدى ولا تتبع أهواءهم بعد الذي جاءك من العلم من الله من ولي ولا نصير. الذين آتيناهم الكتاب يتلونه حق تلاوته أولئك يؤمنون به ومن يكفر به أولئك هم الخاسرون. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين. يوم لا تزيد نفس عن نفسه ولا يقبل من عدل ولا تنفع شفاعة ولا هم ينصرون. وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن قال إني جاعلك للناس إماما قال ومن ذريتي قال لا ينال أحد الظالمين. وإذ جعلنا البيت مثابة للناس ومنا واتخذهم من مقام إبراهيم صلى. وعهدنا إلى إبراهيم وإسماعيل أن طهرا بيتي للطائفين والعاكفين والركع السجود. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا بلدا آمنا وارزق أهله من الثمرات من آمن منهم بالله باليوم الآخر. قال ومن كفر فأمته قليلا ثم ضروا إلى عذاب النار وبئس المصير. إذ يرفع إبراهيم القواعد من بيت إسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ربنا وجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا رب أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا وبعث برسولا من يتلو عليهم آياتك ويعلم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم. ومن يرغب عن ملة إبراهيم إلا من سفي نفسه ولقد استفيناه في الدنيا وإنه في الآخرة لمن الصالحين. قال له ربه أسلم قال أسلمت لرب العالمين. ووصى بها إبراهيم بني ويعقوب يا بني إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أن كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت إذ قال لبني ماذا تعبدون من بعدي قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إلها
واحدا ونحن له مسلمون تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون وقالوا كونوا هودا نصارى قل بل مضى إبراهيم حنيفا ما كان من المشركين قل قولوا آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط ما أوتي موسى وعيسى وما أوتي النبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون قال فإن آمنوا مثل ما آمنتم بقد فإن تولوا وإنما هم في شقاق وسيكفيكم الله سميع عليم صبغة الله ومن أعظم من الله صبغة ونحن له عابدون قل أتحاجوننا في الله وربنا وربكم ولنا أعمالنا ولكم أعمال ونحن مخلصون تقولون إن إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وكانوا هودا ونصارى قل أنتم أعلم من الله ومن أظلم ممن كتم شهادة عنده من الله ما الله بغافل عما تعملون قل تلك أمة قد خلت لها ما كسبت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون فيقول السفهاء من الناس ما بلغوا عن قبلتهم التي كانوا عليها قل لله المشرق والمغرب يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم وكذلك جعلنا أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول شهيدكم شهيدا وما جعلنا القبلة التي كنت عليها إلا لنعلم من يتبع رسلا ممن كلم ولا من كانت لكبيرة إلا الذين هدى الله والله وما كان الله ليضيع إيمانهم إن الله بالناس لرؤوف رحيم قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها فولوا وجهك إلى المسجد الحرام وإذ ما كنتم فولوا وجوهكم شطرا وإن الذين أوتوا الكتاب ليعلمون أن الحق من ربهم الله بغافل عما يعملون ولئن أتيت الذين أوتوا الكتاب بكل آية ما تبعوا قبلتهم ما أنت بتابع قبلتهم وما بعضهم بتابع قبلتهم اتبعت أهواءهم من بعد ما جاءك من العلم إنك إذا لمن الظالمين الذين آتيناهم الكتاب يعرفون كما يعرفون أبناءهم وإن فريقا منهم ليكتمون الحق وهم يعلمون الحق من ربك فلا تكونن من الممتدين ولكل وجه موليا واستبقوا الخيرات أينما تكونوا يأتي بكم الله جميعا إن الله على كل شيء قدير ومن حيث خرجت فولوا وجهك شطر المسجد الحرام وإنه لكم من ربكم والله بغافل عما تعملون ومن حيث خرجت فولي وجهك شطر المسجد الحرام وإذ ما كنتم تكفرون فولوا وجوهكم ألا يكون للناس عليهم حجة إلا الذين ظلموا منهم ولا تخشوهم واخشوني ولتم نعمتي عليكم ولعلكم تهتدون كما أرسلنا فيكم رسولا منكم يتلو عليكم آياتنا ويزكيكم ويعلمكم الكتاب والحكمة ويعلمكم ما لم تكونوا تعلمون فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات أحياء ولكن لا تشعرون ولنبلونهم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون إن الصفا والمروة من شعائر الله فمن حج البيت فليعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما ومن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم الذين يكتمون ما أنزلنا من البينات والهدى من بعد ما بيناه للناس في الكتاب أولئك يلعنهم الله ويلعنهم اللاعنون إلا الذين تابوا وأصلحوا وبينوا فأولئك توب عليهم وأنا التواب الرحيم من الذين كفروا وماتوا وهم كفار أولئك عليهم لعنة الله والملائكة والناس أجمعين خالدين فيها لا يخف عنهم العذاب ولا هم ينذرون وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم النبي خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك الذي تجري في البحر ما ينفع الناس ما أنزل الله من السماء مما فأحيا بالأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم وحب الله والذين آمنوا شد حبا لله ولو يرى الذين ظلموا يجرون عذابا أن القوة لله جميعا وأن العذاب أن الله شديد العذاب اتبر الذين اتبعوا من الذين اتبعوا رب العذاب وتقطع بهم الأسباب وقال الذين اتبعوا لو أن لنا كردا فنتبرأ منهم كما تبرأوا منا كذلك يريهم الله أعمالهم أثرات أليم وما هم بخارجين من النار يا أيها الناس كلوا مما في الأرض حلالا طيبا ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين إنما يأمركم بالسوء والفحشاء وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله قالوا بل نتبع ما ألفينا عليه آباءنا ولو كان آباؤهم لا يعقلون شيئا ولا يهتدون مثل الذين كفروا كمثل الذي يهلكم بما لا يسمع إلا دعاء ونداء ثم بكم عمي فهم لا يعقلون يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون إنما حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير ما أهل به لغير الله ومن اضطر غير باغ ولا عاد فلا إثم عليه إن الله غفور رحيم إن الذين يكتمون ما أنزل الله من الكتاب ويشترون به ثمنا قليلا أولئك ما يأكلون في بطونهم إلا النار ولا يكلمهم الله يوم القيامة ويزكيهم ولهم عذاب أليم أولئك الذين اشتروا الهدى من اشتروا الضلالة بالهدى والعذاب المغفر ما أصبرهم على النار ذلك بأن الله نزل الكتاب بالحق وإن الذين اختلفوا في الكتاب لفي شقاق بعيد ليس البر أن تولوا وجوهكم في قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين ومن السبيل والسائل الرقاب وأقام الصلاة والزكاة والموفون بعهدهم إذا عادوا والصابرين البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم القصاص بالقتل الحر بالحر والعبد بالعبد والأنثى بالأنثى والأنثى لو من أخيه لشيء واتباع بالمعروف وأداء إليه بإحسان
ذلك تخفيف من ربكم ورحمة فمن يتقى بعد ذلك فله عذاب ولكم بالكتاب آيات يا أولي الألباب لعلكم تتقون كتب عليكم إذا حضر أحدكم الموت إن ترك خيرا للوصية خير وصية للوالدين والأقربين بالمعروف وحقا على المتقين فمن بدل بعد ما ظلم فإنما أثمر الذين يبدلون إن الله من عليم ومن خاف موسى جنب من باطلها بينهم ولا إثم عليه إن الله غفور رحيم يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون يا أيام معدودة فمن كان منكم مريضا ولا سفر فعدة من أيام أخرى قال الذين يطيقونه فدية طعام مسكين ومن طوى فإنه خير له وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر والذي كان مريضا ولا سفر فعدة من أيام أخرى يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون وإذا سألك عبادي أني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعاني فليستجيبوا فليؤمنوا بي لعلهم يرشدون أحل لكم الصيام والرفث إلى نسائكم لباس لكم وأنتم لباس لهن علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم وتاب عليكم وعفى عنكم فالآن باشرون وابتغوا ما كتب الله لكم وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر وأنتم أتموا الصيام من الليل ولا تباشرون وأنتم عاكفون بالمساجد حدود الله فلا تقربوها كذلك يبين الله آياته للناس لعلهم يتقون ولا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل تدلوا بها إلى الحكام وتأكلوا فريقا منهم الناس بالاسم وأنتم لا وأنتم تعلمون يسألون عن الأهلة كل يوم مواقيت للناس والحج وليس البر وأن تأتوا البيوت من ظهورها ولكن البر من اتقى وأتوا البيوت من أبوابها واتقوا الله لعلكم تفلحون وقاتلوا في سبيل الله الذين يقاتلونكم ولا تعتدوا إن الله لا يحب المعتدين واقتلوهم حيث ثقفتموهم واخرجوهم من حيث أخرجوكم الفتنة أشد من القتل ولا تقاتلوهم عند المسجد الحرام حتى يقاتلوكم فيه فإن قاتلوهم فاقتلوهم كذلك جزاء الكافرين فإن انتهوا فإن الله غفور رحيم قاتلهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين فإن انتهوا فلا عدوان إلا على الظالمين الشهر الحرام بشهر الحرام الحرمات قصاص فمن يتقى فعليكم وعلي بمثل ما أتوا عليكم واتقوا الله واعلموا أن الله مع المتقين وأنفقوا في سبيل الله ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة وأحسنوا إن الله يحب المحسنين وأتموا الحج والعمرة لله فإن أوتيتم ما استيسر من الهدي ولا تخلقوا رؤوسكم حتى يبلغ الهدي إلا فمن كان منكم مريضا أو به أذى من رأسه ففدية من صيام أو صدقة أو نسك فإن آمنتم وأنتم إلى عمرة إلى الحج ومثنى إذن من عدو ولم يجد فصيام 3 أيام من الحج ومثبات إذا رجعتم من ذلك 10 نقاب من ذلك بل لم يكن أهل مسجد هذه المسجد الحرام فاتقوا الله واعلموا أن الله شديد العقاب الحج أشهر معلومات من فرض فيهن الحج ولا رفث ولا فسوق ولا جدال فيهن الله في الحج وما تكفروا من خير يعلم الله وتثبتوا فإن خير ذات تقوى تكون يا أولي الألباب ليس عليكم جناح أن تنتهوا فضلا من ربكم وإذا أفضتم من عرفات فاذكروا الله عند المشعر الحرام واذكروه كما هداكم وإن كنتم من قبله لمن الضالين ثم أفيضوا من حيث أفاض الناس واستغفروا الله إن الله غفور رحيم ثم إذا قضيتم مناسككم واذكروا الله كذكركم آباءكم وأشد ذكرا من الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الدنيا وما في الآخرة خلاق ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار أولئك لهم نصيب مما كسبوا الله سرا وذكروا الله في أيام معدودة ومن تجعل فهم تأجر من يوم ولا إثم عليه ومن تأخر فلا إثم عليه لمن اتقى واتقوا الله واعلموا أن لكم إليه تحشرون من الناس من يعجب وقوله في الدنيا في الحياة الدنيا ويشهد الله على ما في قلبه وهو ألد الخصام وإذا تولى سعى في الأرض ليفسد فيها ويهلك الحرث والنسل والله لا يحب الفساد وإذا قيل اتقوا الله هذه العزة بالإثم وحسبه جهنم لبئس المهاد ومن الناس من يشرك نفسه ابتغاء مرضات الله والله رؤوف بالعباد يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة لا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين فإن ضللتم من بعد ما جاءتكم البينات فاعلموا أن الله عزيز حكيم فلينظروا إلا يأتيهم الله في ظل من الغام والملائكة وقضي الأمر إلى الله ترجع الأمور سأل بني إسرائيل لكم آتينا من آدم بينة من يبدل نعمة الله من بعد ما جاءت فإن الله شديد العقاب زين للذين كفروا الحياة الدنيا ويسخرون من الذين آمنوا والذين اتقوا ربهم يوم القيامة والله يرزق من يشاء بغير حساب كان الناس أمة واحدة فبعث الله النبيين مبشرين ومنذرين وأنزل معه الكتاب ليحكم بين الناس فيما اختلفوا فيه وما اختلفوا فيه إلا الذين أوتوا الكتاب أوتوا من بعد ما جاءتهم البينات بغيا بينهم هذا الله الذين آمنوا لما اختلفوا فيه من الحق بإذنه والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم مسيرة ادخلوا الجنة من لما يأتيكم لم يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله ألا إن نصر الله قريب نصر الله قريب يسألونك ماذا ينفقون مما أنفقتم من خير فللوالدين والأقربين واليتامى والمساكين ومن السبيل
وما تفعلوا من خير فإن الله به عليم كتب عليكم القتال وكره لكم عسى أن تكرهوا شيئا وخير لكم عسى أن تحبوا شيئا وشر لكم الله يعلم وأنتم لا تعلمون يسألونك عن الشهر الحرام قتال فيه قل قتال فيه كبير وصد عن سبيل الله وكفر بمسجد الحرام وإخراج أهله منه أكبر عند الله والفتنة أكبر من القتل لا يزالون يقاتلونكم حتى يردوكم عن دينكم إن استطاعوا من يرد منكم عن دينه فيموت وهو كافر فأولئك بدت أعمالهم في الدنيا والآخرة أولئك أصحاب النار فيها خالدون إن الذين آمنوا والذين هاجروا وجاهدوا في سبيل الله أولئك يرجون رحمة الله والله غفور رحيم يسألون عن الأمر بالمدين كل ما فيما إثم كبير ومنافع للناس وإثمهما أكبر من نفعهما ويسألونك ماذا ينفعون وذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تفكرون في الدنيا والآخرة ويسألونك عن اليتامى والإصلاح قل لهم خير وإن تخالطهم وأخوانكم والله يعلم المفسد ولو شاء الله لعنتكم إن الله عزيز حكيم ولا تنكحوا المشركات حتى يؤمنن ولا أمة مؤمنة أجر من مشركة ولو أعجبكم ولا تنكحوا المشركين حتى يؤمنوا ولا عبد مؤمن خير من مشرك ولو أعجبكم لا يدعون إلى النار والله يدعو إلى الجنة والمغفرة بإذنه ويبين آياته للناس لعلهم يذكرون ويسألونك عن المحيض والوادان فاذكروا النساء بالمحيض ولا تقربوهن حتى يطهرن فإن تطهرن فأتوهن بإذن حيث أمركم الله إن الله يحب التوابين ويحب المطهرين نساءكم حرث لكم وأنتم حرث لكم حرثكم من شئتم مقدمون لنفسكم واتقوا الله واعلموا أنكم ملاقوه وبشر المؤمنين ولا تجعلوا الله عرضة لأيمانكم أن تبروا وتتقوا وتصلحوا بين الناس والله سميع عليم ولا يؤاخذكم الله باللغو في إيمانكم ولا يؤاخذكم بما كسبت قلوبكم والله غفور رحيم غفور حليم للذين يؤلون من نسائهم عند تربصوا أربعة أشهر وإن فاءوا فإن الله غفور رحيم وإن عدموا الطلاق فإن الله سميع عليم والمطلقات يتربصن بأنفسهن ثلاثة قروء ولا يحل لهن أن يكتمن ما خلق الله في أرحام إن يؤمن بالله واليوم الآخر فبعولتهن أحق بردهن في ذلك إن أرادوا إصلاحا لهن مثل الذي عليهن بالمعروف وللرجال درجة والله عزيز حكيم الطلاق مرتان فامساك بالمعروف وتسريح بالإحسان ولا يحل لكم أن تأخذوا مما آتيتموهن من شيء إلا أن يخافوا أن لا يقيما حدود الله خفتم لا يقيم حدود الله فلا جناح عليهما فيما فيه به تلك حدود الله فلا تعدوها من يتعد حدود الله فأولئك هم الظالمون فإن طلقها فلا تحل له من بعد حتى تنكح زوجا غيره فإن طلقها فلا جناح عليهما أن يتراجعا ويوصلنا يقيما حدود الله بدل حدود الله يبينهما لقوم يعلمون وإن طلقتم النساء فبلغن أجلهن فامسكوهن بمعروف أو سرحوهن بمعروف ولا تمسكوهن ضررا ومن يفعل ذلك فقد ظلم نفسه ولا تأخذوا بآيات الله إثما واذكروا نعمة الله عليكم ما أنزل عليكم من الكتاب والحكمة يعظكم به واتقوا الله واعلموا أن الله بكل شيء عليم وإذ طلقتم النساء فبلغن أجلهن فلا تعذروهن أن ينكحن أزواجهن إذا تراضوا بينهم بالمعروف ذلك يوعظ به من كان منكم يؤمن بالله واليوم الآخر ذلك وذكارهم وتهرهم من يعلم الله يعلم وأنتم لا تعلمون والوالدات يرضعن أولادهن حولين كاملين لمن أراد أن يتم الرضاعة على المولود لهن رزقهن وكسوتهن بالمعروف لا تحرفوا لا تكلفوا نفسا إلا وسعها ولا تضار والد بولدها ولا مولود له بولده ولا وارث مثل ذلك فإن أرادا فصالا عن تراض منهن ولا وتشاوروا لا جناح عليهما إن أردتم أن تسترضعوا أولادكم ولا جناح عليكم إذا سلمتم فما آتيتم بمعروف فاتقوا الله واعلموا أن الله بما تعملون بصير والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا يتربصن بأنفسهن أربعة أشهر وعشرا فإذا بلغن أجلهن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن بالمعروف والله بما تعملون خبير ولا جناح عليكم بما أردتم به من خدمة النساء أو أغننتم بأنفسكم علم الله لعلكم تذكرونهن ولكن لا تواعدوهن سرا أن تكونوا أولهم معروف ولا تأتوا مقتضى النكاح حتى يبلغ الكتاب أجله واعلموا أن الله يعلم ما في أنفسكم فاحذروا واعلموا أن الله غفور حليم ولا جناح عليكم إن طلقتم النساء ما لم تمسوهن أو تحدوا لهن فريضا فأتوهن على الموسع قدره على المقتر قدره متاعا بالمعروف مكر المحسنين وإن طلقتموهن من قبل أن تمسوهن فقد فرضتم لهن فريضا منكم فنصف ما فرضتم إلا أن يعفون ويعفو الذي بيده النكاح وإن تعفوا أقربوا للتقوى ولا تنسوا الفضل بينكم إن الله بما تعملون بصير حافظوا على الصلوات الوسطى وقوموا لله قانتين إن خفتم رجالا أو ركبانا فإذا أمنتم تذكروا الله كما علمكم ما لم تكونوا تعلمون
والذين يوفون منكم ويذرون أزواجا وصية لأزواجهم متاعا إلى الحول غير إخراج من خرجنا فلا جناح عليكم فيما فعلنا في أنفسهم من معروف الله عزيز حكيم وللمطلقات متاع بالمعروف حقا على المتقين وذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تعقلون ألم تر إلى الذين خرجوا من ديارهم وهم ألوف حذر الموت فقال لهم الله موتوا ثم أحياهم إن الله لذو الناس ولكن أكثرهم الناس لا يشكرون وقاتلوا في سبيل الله واعلموا أن الله سميع عليم الذي يقول الله قد أثنى يضاعف له أضعافا كثيرة والله يقبض ويبسط وإليه ترجعون ألم تر إلى الملأ من بني إسرائيل من بعد موسى إذ قالوا نبيا لهم ابعث لنا ملكا نقاتل في سبيل الله فلا قال عسيتم إن كتب عليكم القتال ألا تقاتلوا قالوا وما لنا ألا نقاتل في سبيل الله وقد أخرجنا من ديارنا وأبنائنا فلما كتب عليهم القتال لو تولوا إلا قليلا منهم الله عليم بالظالمين. وقال له نبي إن الله قد بعث لكم طالوت ملكا قالوا أنى يكون له الملك علينا ونحن أحق بالملك وإنه ولم يؤت سعة من المال قال إن الله اصطفاه عليكم وزاده من العلم والجسم والله يؤتي ملكه من يشاء والله واسع عليم. وقال نبي أن آية ملكه أن يأتيكم التابوت فيه سكينة من ربكم وبقية مما ترك آل موسى وآل هارون من الملائكة إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين. فلما فصل طالوت بالجنود قال إن الله مبتليكم من أهل من شرب منه فليس مني ولمن لم يطعمه ولمن لم يطعمه فإنه مني إلا من اغترف غرفة بيده فشربوا منه إلا قليلا منهم فلما جاوزوا والذين آمنوا معه قالوا لا قتلنا اليوم بجالوت وجنوده قال الذين يظنون أنهم ملاقو الله كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله والله مع الصابرين. ولما برزوا لجالوت وجنوده قالوا ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. فعزموا بإذن الله وقتل داود جالوت وآتاه الله الملك والحكمة وعلمه مما يشاء ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض كانت لفسدت الأرض ولكن الله ذو فضل على العالمين. تلك آيات الله نتلو عليك بالحق وإنك من المرسلين. تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض منهم من كلم الله ورفع بعضهم درجات وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس ولو شاء الله مضل الذين من بعد ما جاءتهم البينات ولكن اختلفوا منهم من آمن ومنهم من كفر ولو شاء الله مضل ولكن الله يفعل ما يريد. يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة ولا والكافر الظالم والله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علم الله بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. لا إكراه في الدين قد تبين الرشد من الغي من يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم. الله ولي الذين آمنوا يخرج من الظلمات إلى النور والذين كفروا أولياءهم الطاغوت يخرجون من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار فيها خالدون. لا تر الذي حاج إبراهيم في ربي أن آتاه الله ملك إذ قال لإبراهيم ربي الذي يحيي ويميت قال أنا أحيي وأميت وأنا قال إبراهيم وإن الله يأتي بالشمس من المشرق فأت بها من المغرب فبهت الذي كفر والله لا يهدي القوم الظالمين. وكالذي مر على قرية وهي خافضة على عروشها قال أن يحيي هذه الله بعد موتها فماته الله 100 عام ثم بعثه قال كم لبثت قال لبثت يوما أو بعض يوم قال بل لبثت 100 عام فانظر إلى طعامك وشرابك لم يسنه وانظر إلى حمارك ولنجعلك آية للناس وانظر إلى العظام كيف ننشزها ثم نكسوها لحما فلما تبين له قال أعلم أن الله لا كل شيء قدير. قال إبراهيم ربي أرني كيف تحيي الموتى قال بل تؤمن قال بلى ولكن ليطمئن قلبي قال اطمئن قلبي قال فخذ أربعة من الطير فذرهن إليك ثباء ثم اجعل على كل جبل منهن جزءا ثم ادعوهن بياتين سعيا واعلم أن الله عزيز حكيم. مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل جنة أنبتت 7 سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم. الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ولا ذل لهم أجر من ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. قولا معروفا مغفرة خير من صدقة يتبعها ذاك والله غني حليم. يا أيها الذين آمنوا لا تبطلوا صدقاتكم بمن الذي ينفق ماله رئاء الناس ولا يؤمن بالله واليوم الآخر يوم مثله كمثل صفوان عليه تراب فأصابه وابل فدركه سلطان لا يدرون الله شيئا مما كتب والله لا يهدي القوم الكافرين. ومثل الذين ينفقون أموالهم ابتغاء مرضات الله ولا وتثبيتا من أنفسهم كمثل جنة بربوة أصابها وابل وآتت أكلها ضعفين فإن لم يصبها وابل فضل والله بما دام
وثير يود أحدكم أن تكون له جنة من نخيل وعناب تجري من تحتها الأنهار له فيها من كل ثمرات وأصحاب القبر وله ذرية ضعفاء وأصحاب إيثار فيها ونار فأدركت كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تفقهون يا أيها الذين آمنوا أنفقوا من طيبات ما كسبتم وما أخرجنا لكم بالأرض ولا تيمموا الخبيث خبيث منه تنفقون ولستم بآخذه إلا أن تغمضوا فيه واعلموا أن الله غني حميد الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء والله يعدكم مغفرة ومنه فضلا والله واسع عليم يؤتي الحكمة من يشاء ومن يؤتي الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا وما يذكر إلا أولو الألباب ما أنفقوا من نفقة من من نذر فإن الله يعلم ما للظالمين من أنصار إن تبدوا الصدقات فإنما يمدوا وتؤتوا الفقراء فهو خير لهم يكفر عنكم من سيئاتكم الله بما تعملون خبير ليس عليك هدى ولكن الله يهدي من يشاء وما تنفقوا من خير فلينفقوا ما تنفقون إلا ابتغاء وجه الله وما تنفقوا من خير يوفى إليكم وأنتم لا تظلمون للفقراء الذين أوتروا في سبيل الله لا يستطيعون ضربا في الأرض يحسبون الجاهل أغنياء من التعفف يعرفون بذيما ولا يسألون الناس إلحافا وما تنفقوا من خير من الله بما أولنا الله به علم الذين ينفقون أموالهم الليل والنهار سرا وعلانية فلهم أجر عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من مثل ذلك بأنهم قالوا إنما البيع مثل الربا وأحل الله البيع والمحرم الربا ومن جاء موعظة من ربه ما ضاف له ما سلف أمره إن الله إلى الله ومن آدم أولئك أصحاب النار فيها خالدون يمحق الله الربا ويمسك الله لا يمحق الله كل كفار أثيم إن الذين آمنوا بالصالحات وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة لهم أجر من ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون يا أيها الذين آمنوا قل لا ذروا ما إلا من الربا إن كنتم مؤمنين وإن لم تفعلوا فأذنوا ويأم بحرب من الله ورسوله من تبتم فلكم رؤوس أموالهم لا تظلمون ولا تظلمون وإن كان ذو أسرة فنظرة إلى ميسرة وأن تصدقوا خير لكم إن كنتم تعلمون واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون يا أيها الذين آمنوا إذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى فاكتبوه وليكتب بينكم كاتب الأجر ولا يأبى كاتب أن يكتب كما علمه الله وليكتب واليوم الذي عليه الحق وليتق الله ربه ولا يبغض منه شيئا وإن كان الذي عليه الحق ضعيفا أو ضعيفا أو يستطيع باليمن له فليملل وليه بالعدل ويستشهدوا شهيدين من رجالهم إن لم يكونا رجلين فرجل وامرأتان ممن ترضون من الشهداء ينزل إحداهما فتذكر إنهما الأخرى ولا يأبى الشهداء إذا ما دعوا ولا تسموا أن تكتبوه صغيرا أو كبيرا إلى أجل ذلكم وإن الله ولاكم الشهادة وأن ألا ترتابوا إلا أن تكون تجارة خيرة تديرونها بينكم وليس عليكم جناح إلا ألا تكتبوها وأشهدوا إذا تبايعتم لا جدار كاذب ولا شهيد وإن تفعلوا فإنه فسوق وإنكم اتقوا الله ويعلمكم الله والله بكل شيء عليم وإن قلتم على سفر ولم تجدوا كاتبا فرهان مقبوضا وإن من بعضكم بعضا بالجهد الذي اؤتمن أمانة وليتق الله ربه ولا تكتموا الشهادة وإن يكتمها فإنه آثم القلب والله بما تعملون عليم لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم ولا تخفوه يعذبكم الله به ويغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كلنا آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما كسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.